ومن شكواهم اللي هي حقيقة في كذا شكوى. بس خليني أبدأ مع حضرتك الأول في السبب اللي وصلنا للمرحلة اللي احنا فيها دي. يعني التصريحات الرسمية يعني ألقت بالمسؤولية على ما يسمى بالطرمبات الحبشية. لكن من الواضح من شهادات أهل القرية أن المشكلة الأساسية هي في شبكة المياه الجديدة. المشكلة في مواسير الصرف نفسها اللي انفجرت أو اللي في مواصفاتها مش قياسية أو مش سليمة، وبالتالي بتسرب مياه الصرف ليها. إيه المشكلة بالظبط؟ الأول اسمحي لي أقول لحضرتك أن قرية البردعة بيتم إمدادها بالمياه من محطة مياه القناطر الخيرية المرشحة من على النيل. هي محطة عملاقة على 10 أفدنة، تكلفتها تجاوزت 180 مليون، بتغذي مدينة القناطر وقرى الوحدة المحلية لمركز ومدينة القناطر، حوالي 12 قرية وأكثر من 100 تابع. ما حدث في البردعة هو من صنع أهالي البردعة وليس من صنع الجهاز الإداري. أولا، قرية البردعة هي إحدى القرى اللي تمون فيها مشروع 240 قرية محرومة. شبكة المياه الموجودة لديها هي شبكة مياه جديدة منفذة من إحدى شركات المقاولات الكبرى في جمهورية مصر العربية بتمويل من الصندوق الإنمائي العربي الكويتي بتكلفة 5 مليون، إضافة إلى خزان 1000 متر مكعب. كل ده جديد. اللي حدث ببساطة شديدة إن أهالي القرية قعدوا لزمن يستخدموا الطرمبات الحبشية في حصولهم على المية، إضافة إلى تصرفهم بأنفسهم لحل مشكلة الصرف الصحي بمجهوداتهم الخاصة، سواء بعمل طرنشات وهي غير صحية أو بعمل شبكة وصرفها على أحد المصارف. طب أستاذة نجوى، معلش هنا في سؤالين مهمين. أولا، هل الشبكة اللي سعى الأهالي، شبكة الصرف الصحي اللي سعى الأهالي لإنشائها، هي اللي أدت لانفجار المواسير بتاعة الشبكة الجديدة؟ لا. طيب السؤال الثاني اللي هو مرتبط بنفس السؤال ده، إيه اللي يخلي الأهالي أصلا يكونوا مضطرين لإنشاء شبكة صرف صحي؟ يعني دي مش مهمتهم على الإطلاق. ما هو ده بقى السؤال اللي بيطرح نفسه دائما. قرية البردعة بينفذ فيها بالفعل الصور اللي جبتيها حضرتك للحفر دي أصلا دعامات للمواسير شبكة الصرف الصحي اللي بيقام في القرية بتكلفة كام؟ 50 مليون جنيه. بتمويل منين؟ من وزارة الإسكان. بتضم إيه؟ بتضم قرية البردعة وقرية أرانفيل وقرية أجور الصغرى بمحطة تنقية صحية لمياه الصرف بمحطات رفع، منظومة متكاملة. بدأ المشروع من إمتى؟ من 9/2008. ينتهي إمتى؟ 31/12/2010. أستاذة ريم، عشان أوصل مية لابد أن يكون في هناك صرف صحي. علشان تفتحي حنفية لابد يكون عندك صرف صحي. احنا اعتماداتنا وفرنا مية. الصرف الصحي مشاريع عملاقة تحتاج فلوس بتاخد مراحلها في التنفيذ. المواطن بيعمل ايه؟ بيتصرف، بيعمل طرنش. هو المشكلة مش في الطرنش، المشكلة في الطرمبة اللي بيدقها في بيته. ليه؟ لأنه بيدقها على أعماق. احنا ما احنا بنعمل آبار توازية وبيشرب منها المواطنين، ولكن على أعماق وبنحلل المية. لكن المواطن لما يجي يدق طرمبة في بيته أو على ماسورة ويوصلها بشبكة المية لما المية تقطع، تقوم مية الطرمبة ردة في الشبكة في المية الحلوة، لأنه ما راعاش الأسس الفنية في استخدامه لبديل للمية في حالة انقطاعها أثناء عمليات تركيب المواسير الجديدة وإحلالها وتجديدها. هو دي مشكلة حقيقية. طيب أستاذ سامي عبد الوهاب، عضو مجلس محلي محافظة القليوبية، هل فعلا الأهالي هم المسؤولين في الحالة دي عن ما وصلت إليه قريتهم وحالتهم الصحية؟ هو لساتك يا أستاذ ريم، المشكلة إذا كانت الأهالي مسؤولة فالحكومة هي مسؤولة أكتر منهم، لأن هي سابت لهم الفرصة من البداية إنهم يعملوا شبكة صرف صحي بنفسهم. أنا النهاردة لابد إن أنا أقنن في واحد النهاردة بيخطأ. الأستاذ رئيس الوحدة ممكن النهاردة توقفه وتقول له أنت بتبني مثلا دور مخالف. الدور المخالف ده ممكن يهد البيت الصبح. المواطن
مضطر، لكن في نفس الوقت انا لابد ان انا اقف له. انت بتعمل النهارده شبكه صرف صحي، مين المشرف عليه؟ حضرتك مين المشرف عليه؟ مين اللي استلمها؟ يعني انا النهارده ايوه، ما هو انا هرجع تاني اسال نفس السؤال. آه. ليه اساسا الاهالي يكونوا مضطرين لكده؟ يعني لحد ما ابتدى تنفيذ مشروع الصرف الصحي الناس دي كانت عايشه ازاي؟ يعني واضح ان حضرتك الناس سيادتك فاض بيها لدرجه انها تقرر تقدم على مشروع زي استاذ ده. ريم، حضرتك النهارده امكانيات المحافظه، علشان النهارده اقول النهارده عاوز اعمل صرف صحي في المحافظه بحالها، فين الامكانيات اللي بتيجي؟ عمليه جاي لمحافظه القليوبيه 2 مليار جنيه، احنا عاوزين 3 مليار وربع. طيب حضرتك هل ال 2 مليار دول يقضوا كل الميه اللي موجوده في محافظه القليوبيه من اولها لاخرها؟ طبعا في عجز، وانا بحمل الحكومه ان في عجز، وبتيجي من وزاره التعمير. ولذلك من المكان ده بطالب الوزير احمد المغربي، بقول له آن الاوان انك يعني تهتم بالريف وبالمدن اللي هي الصغيره والقرى الصغيره، لان هي مصر مش هي القاهره بس، مصر معلش مش اكتوبر. لان الكلام ده لو حصل في احدى الاماكن اللي فيها الفلل ولا الشاليهات اللي مبنيه للساده الاكابر، ما كانتش الدوله سكتت. لكن دول وهي في النهايه قريه البرادع مش بعيده قوي عن القاهره، فما بالنا بس بالقرى سيادتك النائيه اكتر من كده لا، كمان. انا بقول لسيادتك آن الاوان ان الدوله، وانا في قبل ما انسى حضرتك، في احتفالاتنا بثوره 23 يوليو، العيد ال 57 ثوره يوليو، وثوره يوليو اللي تبنت البسطاء والفلاحين والعمال، انا بقول ان الحكومه يجب تعيد تاني نظرتها للعمال والبسطاء والفلاحين، وان قريه البرادع دي مش بعيده، يعني يجب نهتم بيها. لكن المحافظه تجيب منين؟ احنا عندنا محافظ شغال حقيقه، وعندنا رئيس مجلس محلي شغال، وناس يعني يعني انت عارفه اللي حضرتك بيقولوا بيغزلوا من اقل حاجه، لكن هيجيبوا منين؟ يعني مشكله في الاساس مشكله اعتمادات ماليه. اعتمادات طبعا، احنا محتاجين اعتمادات. طيب احنا معانا على التليفون دكتور ممدوح خلاف وكيل وزاره الصحه بالقليوبيه. مساء الخير يا دكتور ممدوح. مساء الخير يا فندم. دكتور ممدوح، اسمح لي اسالك في البدايه عن ظهور حالات مصابه بالتيفود في الغردقه، وده معناه ايه؟ في الغردقه؟ احنا النهارده تم الاعلان عن ظهور 4 حالات في المصابه بالتيفود في مستشفى حميات الغردقه. هل ده صحيح ولا غير صحيح؟ في الغردقه تقصدي الغردقه بقى محافظه البحر الاحمر؟ ايوه. انا ما اعرفش الحقيقه. طيب خلينا نتكلم في القليوبيه. ايه السبب الحقيقي لظهور مرض التيفود وانتشاره بين اهالي البرادعه؟ تلوث المياه. تلوث المياه بمياه الصرف الصحي. الله اعلم. تلوث المياه هو السبب الرئيسي لعدوى التيفويد للناس اللي هم في البرادعه. ده ثبت من عينات مياه دوريا بناخدها، واحترازيا احيانا بناخد عينات المياه من مصادر المياه المختلفه، وبعدين بنحللها في معاملنا، وبتطلع يا اما مطابقه يا اما مش مطابقه. لو مش مطابقه يبقى فيها مجموعات بكتيريه، فيها نسب كيميائيه معينه وهكذا. فاحنا من خلال عينات المياه الدوريه اللي بناخدها او الاحترازيه احيانا لو صادفنا نوع من التفشي الوبائي، بنقدر نعرف اذا كان فيه المصدر المياه ملوثه او لا. طب دكتور ممدوح، حصيلة أعداد المصابين واللي تم شفائهم واللي لسه موجودين في المستشفيات، لأن في تضارب جامد ما بين الأعداد اللي بيعلن عنها رسميا وبين الأعداد اللي بيتكلم عنها الأهالي. هو في الحقيقة أنا رأيي إن إحنا نثير ما هو جوهري في القضية. أنا دلوقتي قدام تفشي وبائي محدود لمرض التيفويد. هذا المرض مرض سهل السيطرة عليه، مرض محدود الخطورة، مرض كل أدوية العلاج اللي تسيطر عليه متاحة، ومتاحة بالكميات الزيادة كمان، وسائل تشخيصه متاحة، أسرة المستشفيات متاحة لدخول المرضى بهذا المرض. ده من ناحية. الناحية الثانية مياه أصبحت آمنة بعد ما خدنا حوالي 53 عينة مياه على مدى 3 أيام آخر الأسبوع اللي فات، كلهم مطابقين، وأصبح المياه آمنة للشرب. فأنا بعتقد إن هو ده الشيء الموجود يجب أن ننظر إليه. أما أحجام المصابين وعدد المصابين وهو إلى آخره، فالمصابين في كل يوم ناس بتخرج وناس بتدخل. صحيح أعداد الخارجين أكثر كتير من الأعداد اللي بيدخلوا، لأنه أعداد الدخول أصبحت
بس دكتور ممدوح، ده معناه انه الاعداد يعني بتتزايد، او المرض ما زال بينتشر، ما تمش احتواء ولا حاجه، بما ان في اعداد كل يوم بتدخل. لا، ما هو ده المؤشر اللي عندي انخفاض اعداد الدخول.